هسه انا صار لي ساعتين على هذا الايفون 15 ولونه مميز، والحمد لله اخذته، بس كون يشتغل. هسه شو مسوي بيه؟ مخلي بين دجاجات. هسه شو مسوي بالجهاز؟ ما تقول لي. هسه خلنا افحصه، والله مو مشكلة مسحه. ماكو، لا طق الجهاز. لا يا الله، الجهاز صيني وما يرضى يشتغل. هذا العربي يضحك علي، صدق كذيب. والله من قال لفلاح ما ارتاحت، لو عرفته قفاص. موبايل صيني وموبايل كله اصلا عطلان، حتى ما يشتغل، و500 الف اخذ من عندي، وذن الدجاجات ما يسوون حتى 75. بكت الله القاسه، صدق كذيب. شو اختشم هذا ابن الولاية، وقعته ب 500، عباله موبايل ايفون 15، يظل يكنك بيه ويتونس بيه، فيك بيه قدام جماعته. 500. اليوم احلى قعده.